رستم، احكي لنا نكتة من نكتك الحلوات، لو والله من زمان ما ضحكت يا اخي. احكي لك نكتة خيو. خيو، مرة واحد سوري خيو بالمانيا. تعرف السوري خيو انتشر في كل دول العالم. مزبوط، عبى الدنيا كلها. ايه، واحد سوري بالمانيا خيو، هو واحد الماني قاعدين نواد بعضهم، والسوري حاول الكلب عنده والالماني حاول الكلب عنده. الالماني صاح لكلبه، قال له: روح جيب لي الباكير تعال. طلع ال 100 يورو، انطى للكلب، راح جاب باكير وجي. يا السوري لازم يطلع موهبته يا اخي، الالماني سوى، هو ما سوى. السوري ما يقدر لحاله، نعم. ما يقدر لحاله، بده لازم يكون متصدر الاول على طول. على اول على طول. إيه. قال شنو، صح للكلب وتشاول يسوي كبت وكبت وكبت، ما يعرف يجيب. الكلب الالماني متعلم. مزبوط، هذاك مدرب اكيد 100%. إيه، الالماني قال له والسوري جوز داقي بالشارع وجاي. جاي من الشارع. الالماني قال له: ايش جاي يصير ويا الكلب؟ قال: الكلبي قاعد يحلف، يقول علي الطلاق انا بدي اجيب على حسابي، ما اروح اجيب. يا محمد. ايوه.